السلام عليكم خوتي المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله نلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. الاستفتاح غنديروا بهاد الغنم، ها هي تبعات غادا لمواليها، الله يسخر لهم، الله يوفقهم للخير. علاش تواجدوا في الحد الكاموني هو سيدي علال البحراوي، السي ايوب باع، الله يسخر ليه. سير السي ايوب سير، سلعة الرباح بشي رباح، الله يسخر ليهم. غنم مربع غتمشي تدخل العلف دابا direct، الله يسخر. السي ايوب شحال اخويا؟ شحال؟ سير الله يسخر لكم، سير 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 سير. 63,000 ريال، الله يسخر ليهم. تبارك الله وصل على النبي. 3150 درهم، 63,000 ريال، الله يسخر لمواليها، الله يربح شي من شي والله يوفقك. السي ايوب تبارك الله عليك، شكرا. ومعك ابو عزيز، معك. سيدي علال البحراوي، اليوم بتاريخ 5 في شهر 4 2026، سيدي علال البحراوي كاموني، والله يسخر للجميع. شوف ندخلوا السوق والله يوفقكم للخير وتبارك الله عليك. نمشيو ندخلوا السوق. كيفاش شو خوتي المتابعين، حنا دخلنا للسوق، الله يسخر، الله يجيب تيسير، الخير موجود والخير في محلاتكم وفي الفيرمات ديالكم، والله يوفق كاع اللي تيجري في الخير، الله يسخر ليه. كاين غنم غليظة moyenne صغيرة غنبارطاجيو معاكم اي حاجة، وافتتاح غنديرو ونزيدو حتى نتالقوا معاكم في هذه. شحال عطاو المرضي هذه الجملة؟ 72، هادشي اللي كاين، 72، 3600 درهم. الزين كاين، المليح كاين، والله يوفق كل خير والله يسخر للجميع. هذيك انا جي عندكم، تبارك الله كاين الجودة، اللي بغى الغلب ها الغلب، هذا الحبيب ديالنا، الناس قنيطره، الله يسخر. شحال المرضي الوالدين؟ السلام عليكم، كي داير؟ بخير، لاباس عليك وجاه الخير. شحال قلتي عطاو؟ 86. هذه غليظة، 4600 درهم، 92، وهذه 86، هذه 3000، 4300. كاين الزين كاين المليح، حاولي نسيك حاولي والله يسخر. 2 سنان الحليب، سنان الحليب، الناس تقضي الغرض والله يسخر. خير النعجه الشاع هي اللي تتولد الخروف والله يسخر. دير الله الله خويا دير على هم عازل مال اصحاب. شحال عطاو في هاد الربعه؟ 70,000. كي داير انت؟ بخير، تنشكروك، الابتسامة واضحة. هاد الاثمنه تتعطيها لنا، تعطيها لخوتك المغاربة، شكرا لك. 70,000، 3500 درهم. كاين ما يدار في الكاموني والله يسخر. سيدي علال البحراوي، كلمة زوينة ياك، كل شيء خير الله يسخر. كلمة زوينة قالها، قال لك ان شاء الله كل شيء غيعيد وكله يمشي على قد جهده، والله يوفق كل واحد اللي تيجري في الخير. تبارك الله. مشيو تبارك الله. قال لي نوريك واحدة اخرى، هذه ديالهم ثاني تبارك الله، هذه غليظة. هذه اش عطاو فيها؟ 93، 4650، 93,000 ريال. شوف ندخلوا في السوق ثاني نزيدو بارطاجيو معكم، بقاو معاه. ترحب بك الجنة، زيد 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 زيد، خليه يدوزو. كيما نزيد تألقوا معكم، كيما قال لي الصديق اللي بغى شي حاجة، خويا العزيز كي داير انت؟ بخير. اللي بغى شي حاجة فين غيجيو عندك؟ تماره، الله يسخر، الله يجيب كور كاين في تماره. اللي بغى 10 20، بغى فرادي، بغى الجملة، عطينا الرقم ديالك. 06 19 56 40 14. يجوا عندك تماره، الله يسخر، الله يوفقكم من الخير ياك ان شاء الله. بارطاجي مع الحباب وغيكون الا الخير. خوتي تبارك الله عليكم والله يسخر للجميع. ندخلوا ثاني السوق ويكون الا الخير. تبارك الله. ساني غن partager معكم هذا الخير باش تكون الصورة واضحه. حيد وصنا، حيد وصنا. نعلق معكم اخوتي العزاز في هذا الغنم مع الصديق ديالنا، الله يسخر لنا السهول والله يوفق. والسلام عليكم والحبيب الله، كي داير؟ بخير؟ اش عطاو اخويا العزيز؟ خمسة بحال هادي 75. الله يكثر خيرك، الله يبارك فيك. 75، 3700، 3750، 75، اي 3750 درهم هذه مع هذه 75,000 ريال. الله يسخر، الله يجيب التيسير ومرحبا. تبارك الله. الصديق ديالنا هذه اظن 75 هذه حتى هي. بخير، لبس عليك. شحال عطاوك مرضي الوالدين؟ 75. هادشي اللي سومتو قبيله، 75 خمسة. تبارك الله وصل على النبي والله يسخر. الناس عزاز، تبارك الله عليك، الله يسخر. اكيد تبارك الله. نزيدو عاوتاني نوريكم البرقيه، كاينه البرقيه ثاني في السوق، نوريها لكم ومرحبا. البرقيه خوتي العزاز هاد السي مصطفى، غنشوفوا السومه ديالها ان شاء الله. الدور ديالي انا تنوصل المعلومه، الاثمنه تبقى بالرضا ديال الطرفين، تنوريك الاثمنه ديال السوق، تنمشيو عند الناس جوال. السي مصطفى، كي داير المرضي؟ بخير؟ كي داير الوالد؟ اش عطاوك السي مصطفى؟ 64، وهذه بحال بحال 64,000 ريال، 3200 درهم. تنمشيو عند الناس الجواد اللي تيعطيونا الاثمنه من قلبهم، واللي عاطين تيقولوا ما يزيدش عليك 10، ما يزيدش عليك درهم. هذا الشيء اللي كاين. 64. عادل العزيز، كي داير عادل؟ كي داير الوالد؟ تبارك الله. السي عادل العزيز، لا السي مصطفى، الناس الجواد، الله يحفظك ليا. نوري لكم من الاتجاه الثاني. الله يحفظك ليا. 64,000 ريال، 3200. عشاق البرقية، الناس العشاق برقية. تحية للناس الأطلس، تحية المغاربة في مكانه والله يسخر، وتحية للناس السردي. نمشيو باتجاه اخر. والسلام عليكم، وكي داير الراجل؟ وبخير؟ وشفناك من افراحنا تت partager معنا الاثمنه، جزاك الله بالخير. شحال عطاوك عمي؟ ما قلتي حتى كلمة العيب. علاش نقول لك تمشي عند الناس الجواد؟ عطاوه 90، هذه 87، هذه 4350. احتراماتي. ها انتم، لا لا، عندك الزين في كل شيء، عندك احتراماتي. العنصر النسوي واحد داز واحد العائلة والله يسخر كل واحد، والتحيه لكم كبيره. هذه 90,000، 4500. جاي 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 نجيب غير نشوف من الجهة اخرى. تبارك الله. تبارك الله عليك، الله يوفقك للخير وشكرا اخويا العزيز. هذه ما عرفتيش عطاو فيها عمي؟ على حسابك 76. واخا عند من ندوز عندك 76، 76، 3800. الناس زينة والله يسخر. وراه عندي الرقم ديالهم، اللي بغى شي حاجة جملة يجي عنده ولا يتصارف معاه. عندك تليفون؟ واخا ما نحرموش لكم رزقكم وما نحرموش لي هو التجارة ديالو. ن partager يو معكم الرقم تيكون. عطينا الرقم ديالك. 06 66 21 92. اشنو هي في الاخر؟ اشنو هي في الاخر؟ 85. عاود لي الرقم. 06 66 21 21 92 92 85. فين غيجيو عندك؟ 85 في الاخر، العيايده سلا. ما نحرموش ليه الرزق، وتا هو باش يدير التجارة وانتم ديروا التجارة وتستافدوا. متتبعين للقناه، كي داير انت؟ بخير؟ الله يوفقكم للخير. متتبعين للقناه، تحية لكم كبيره. والله يوفقكم للخير. تبارك الناس تجي تقضي، الناس مزيانه، اللي عنده فين يخليه ولا فين عنده حبابة في العروبية ولا عنده فين يخليه، ما فيها باس. لا شرا دابا وخلاه يوكلو على يدو، مزيانه. نمشيو عند واحد الصديق راه عيط ليا ويكون خير. السلام عليكم، امور هانيه، بخير اخويا، الله يكثر خيرك. السي نور الدين عزيز، لاباس؟ الله يكثر خيرك، الله يبارك فيك. اش هاد الخيرات هاد؟ تبارك الله. تتعرفوا خويا نور الدين والسي عزيز ضيعات الحاج الشرقاوي، راه هبطوا عنده، اللي بغى مناسبات الاسبوع، اللي بغى اي حاجة مرحبا بك. تبارك الله، تبارك الله. المعطى اللي عاطين السوق، الله يرحم لك الولي. هذا خويا عطوني 116، قطعتو 124. هاك وهذا؟ هذا تا هو خو، الا باهم ولا ولد هما ثلاثة خمسه. صافي صافي، عاد شد هذاك، بارك عليك. احسن ما كاين جوده. الله يعطيكم الخير. وعقولة فروق اخويا. عطينا الرقم ديالك. ديالنا 06 18 77 45 77، ويديروا الضيعات الشرقاوي يطلعوا. الهاتف بشويه، 06 18 77 45 27. راك عارف المعقول اخويا. في غيجيو عندك؟ جيو عندنا حدا الخميس. السلا هي، الله يسخر، الله يجيب التيسير. يا خويا طري صاحبي الجيران. الناس قنيطرة عزاز، تبارك الله عليك، الله يسخر ليك. خويا الله يحفظك، بالنسبة تيسولوني الناس وبديتو دابا ترشموا ولا مازال؟ من هنا 15 يوم، اللي بغى يجي يرشم مرحبا به. ما قلتي حتى كلمة العيب. وراك عارف كاين المعقول. لا شاهد. حاجة وحده خيوط نقول لهم اللي شرا من عندي يخلصني. ما قلتي حتى كلمة العيب. واش كاين؟ يخلصوك ولا المعقول، شهادة لله. السلام عليكم. فلوسهم في الامان، حوليهم في الامان. السلام عليكم. اي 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 اي، تبارك الله. رباعي رباعي هو دراعي. وحولي هاد الغلم هاد الحولي هذا مكروز، سردي مكروز من الروميات. اي كروازي، حولي كروازي. اش عطوك فيه السومه؟ هذا ثابت. باعوا داه مولا مسكين، الله يسخروا ليه، ما قالش ما تقولش شي. هذا خلي الله يوفقه للخير. خليها مستورة، خليها مستورة. بصحتك وراحتك. الله يجعلها لي في الميزان المقبول. بصحتك اخويا العزيز. العيد ولا شي سابع شي مبروك خويا العزيز، تبارك الله عليك، تنباركوا لك، المتابعين تيباركوا لك. جيتي العزري، تبارك الله، الله يكبروا في العز ديالك. جيتي 5 في شهر 4 2026، جيتي الكاموني خديتي العون. دار تاعي قلت لك الحول راه هو اللي كاين، غادي نذبح. الله يوفقوا للخير وتبارك الله عليك، الله يوفقكم للخير. ديما تتولعوا في المليح. بصحتك، نمشيو لاتجاه اخر. شكرا شكرا خوتي، تبارك الله عليكم، تحية لكم كبيرة كبيره، الله يسخر لي التيسير. تنبغيو بارطاجيو معكم، ما تنساوناش بالدعم ديالكم للقناه، دير واحد j'aime، واحد like، لا نسيتيها ديرها فضلا وليس امرا. وغنشوفوا الصديق ديالنا العزيز، شحال عطاك في هادشي؟ 56. 56. الصور ديال شو الزين. 56 2800 درهم. وهذا عشان اوفيا. 250. 250، 50000 ريال. وريهم هذا ديال 50 اخويا، اجي وريهم هنا. اخويا اللي بدات. 50000. اخويا السلام. ان شاء الله مربعه هذه، كلشي مربعه مداويه مربعه مداويه، ديال تمشي للعرس، ولكن اللي خدا ولا شي حاجة يداوي، ما فيه حتى شي باس. ياك 2500؟ 2500 هذيك. 2800، وريهم هذه. 2800. 2800 السوق، تبارك الله عليكم، مازال نولعوكم وتستاهلوا تستاهلوا، الله يسخر كما مليح اخويا كيما يدار. ولا عيطوا لك شي كاين تكون ساعة تكون. ياك قول الرقم ديالك. 06. 06. 70. 70. 56. 56. 99 80. 99. 80. فين غيجيو عندك؟ البن احمد. تحية للناس بن احمد، تحية للناس مصاب، تحية للمغاربة فين ما كانوا. ها انا هنا تنتواجد في السلاق ومرحبا، يقول شي حاجة راه الرقم تنعرفوا، راه الحين ديالنا. خوتي كيما تشوفوا 2500. واهلا السي عبد الله، تحية ليك. كي داير خويا عبد الله؟ الدار، العائله، الله يكبر بك، تبارك الله عليك اخويا. لا لا لا، داك الشيء زين، الله يسخر الله يسخر. 56 كيما هذه. الله يزين ايامك راك. ان شاء الله خويا عبد الله، تبارك الله عليك، الله يسخر، تنشكروك والله يوفقكم للخير ان شاء الله والتيسير ان شاء الله. نمشيو، تحية للناس قنيطره، تحية للمغاربة فين ما كانوا. نمشيو باتجاه اخر. نزيدو عند خويا رشيد، الله يسخر ليه، تبارك الله كاين الجوده، كاين المليح وتبارك الله عليك، والوالد ديالو تبارك الله وخوتو. كي داير ريان؟ كي داير السي محمد؟ اليوم جا معكم السي محمد، مزيان. شحال عطاو خويا رشيد في الخير؟ 96. سنان الحليب تبارك الله. لا لا. 4896 والله يسخر. وهذا اللي عند السي محمد، شد لي هذاك، شد لي هاك، عندك المليح، عندك الجوده، كاين الزين. وهذاك اللي حداه اللي المعطى اللي عطى السوق 92، هذاك 4600، وهذا هذا تطلب فيه 5000 ولا عطاوها لك؟ وهذا يلا زيد الله تطلبها فيه. راك ولد الخير، شاد الخير، انت راك ولد الخير اخويا العزيز، صحتك وراحتك. ومتتبعين للقناه مرحبا بك اخويا، شكرا. اعطينا الرقم ديالك رشيد. 06 10 16 71 13. فين يجوا عندك؟ بالنسبة اللي عنده شي مناسبه، شي صداقه، شي حاجة ولا بغى شي حاجة للعيد، مرحبا عند السي رشيد. شكرا اخويا رشيد، تبارك الله عليك. نمشيو الاتجاه. اليوم عندنا ضيف الشرف في القناه، تبارك الله عليه، راه تتعرفوا صديق ديالنا، الناس السول العزاز، والله يوفقه للخير. كي داير المرضي؟ كي داير خوتك؟ امور هانيه؟ تلاقيت مع عادل وسولتو عليك، الله يكبر بك. اش عطوك في هذا الخير؟ المعطى اللي عاطيك السوق اللي عاطينك، وقريب ولا باقي بعيد؟ شحال تطلب فيه؟ شي ثمن زوين، ما عليكش، باقي قريب، صافي، الله يعطيك الصحه. 76. السر غيكون رباعي ولا سداسي؟ سداسي، باش يعرفوا الناس، ملي تيكون رباعي ولا سداسي راه تتكون الاثمنه ديالو هابطه. بالنسبة له كان هذا سنان الحليب، بالنسبة لك السليم راه تيلحق حتى 4586، ياك؟ هذه ديال الهضرة دابا عطيك 76 باش يعرفوا الناس، ماشي تيشوفوا، شوفوا راه السن ملي تيكون شوية رباعي ولا سداسي تيكون ناقص ب 6000 حتى 500 درهم. تبارك الله. ارى لي البرقيه دابا الناس. أجي. السول اللي غنعطيكم الرقم ديالو ان شاء الله، اللي عنده شي مناسبات الاسبوع هنا. شحال عطيك السوق؟ 64. تطلبها فيه ياك؟ واصلين 64، 3000، 3200 درهم. ها خو، والله يسخر. بالنسبة اللي عنده شي اسبوع مناسبة يجي عندك السول. عندك الرقم التليفون؟ يلا قول لي الرقم. 06 71 68 58 66. الله عمرها دار. شحال بعت وشريت انا وياه والضحك، الله يعمرها مع اطيب خلق الله، شهادة لله. والموسم من تيكون الليمون ولا تيكون العنب تيقول لي خلي لي قيمة الليمون. تدعى هكذا وشوف وينا تيشد لي، تيقول لي خلي لي قيمة الليمون، خلي لي العنب، خلي لي باش نشري العنب. نشوفوك ساعة خير، تنشكروك والله يسخر. كما تشوفوا خوتي العزاز، جينا عند السي محسن، ضروري تبارك راه. كي داير محسن؟ بخير؟ كنفرحوا بك بزاف. ترحب بك الجنه، الله يكبر بك، الله يسخر، تبارك الله وصل على النبي، الله يوفقو. راه قالنا جبتي السلعه، بعتي، فكيتي. الحمد لله، الله يسخر، الله يسخر. كذا ولدي منصيف، لاباس عليك؟ هو منصيف، امور هانيه، الله تبارك الله. يوسف هذا حاولي مواصفات. مواصفات عين. الغلب هذا. هي باش يعرفوا الناس. الله يسهل عليك. هذا اول تخدم فحله، هذا الشيء اللي كاين. انا خيو. الله يسخر، فحله راك تبارك الله. انا جوج شبوره. لا لا، الله يوفقك. انا خيو الصندوق هذاك الشيء، يا سلام انا. سير سير. عينو كمامه. عطينا الرقم ديالك السي منصف على ولاد الحول. 49. 06. خي يوسف، مرحبا بي، حولي مليح هذه على حساب الغنم، على حساب الطهارة، كمل معايا، كمل معايا السي منصف. 06. 49. 49. 59. 59. 28. 28. 85. 85. تبارك. حول خي يوصل 8500. تبارك الله، بارك عليك، بارك بارك عليك. وانا خي. خوتي تبارك الله عليكم. بالنسبة لك بقى شي مناسبة وشي صدق كاين ياك؟ بالنسبة للعيد راه باقي ما بديش البيع ديال العيد. هادشي اللي بغيت نسولك حتى هو، هذا السؤال كانت البيع ديال العيد راه غتعلمني. خي يوصل نعيطوا تتصور، مرحبا بك. الله يبارك فيك. هذا 8500. خوتي تبارك الله عليكم، الله يجعل شي بركه. 7000 درهم، ما بغيناش نبيعوه. 7000 درهم هي اللي معطيه فيه، 7000 درهم، والله يوفق الخير. خوتي تبارك الله عليكم، الله يجعل شي بركه، نشوفكم في ساعة خير الى فيديو قادم. نديروا معكم واحد الفوتو هاك، ها هي تاني. ها هي ثاني غتعيط لي تقول لي صيفط لي التصاور. ها انا عاوتاني. انا ما بغيتيش. ها انا خوتي، الله يجعل شي بركة في بهذا القدر. تبارك الله عليكم، تحية لك. كما قلت لكم، مشينا عند الصديق ديالنا السي عزوز. تحية لك خويا عزوز، كي داير؟ امور بخير؟ لاباس عليك؟ ذاك العام راه تصارفتي مع الناس، ذاك العام الاخر اللي قبل، ياك؟ سمحوا لي، العام من هذا العام اللي فات، لا، العام اللي قبل راه تصارفتي معاه، ياك؟ تصارفتي مع الناس والله يسخر. تبارك الله، السلعة عنده ديال تبارك الله، الله يسخر. كاين عنده كبار، عنده كبار، عنده الصغار، والله يسخر. وفينا هو احمد خوادري يعاونك؟ اش عطاو هذه جمله؟ 58. نوريوها لكم من هنا، 2900 درهم، 2900. اللي بغى جمله، اللي بغى فرادي، الله يسخر. بالنسبة اللي بغى شي صدقه، مناسبات، كاين. ها بديتوا البيع في الهي ولا مازال يجيو؟ مازال شويه. نهار تبداو علمني باش الناس يطلعوا عندك ويرشموا عندك الحواله ديالهم. الله يسخر. زيد هنا، وريني هذوك المويان. زيد خرج لي بواحد بواحد. خوت، يلا خوت نص 58، باش نبينوا الناس 2900. الله يسخر. هما جوج خوت هادو 2900. كاين شي ثمن زوين فيهم؟ شحال هذا فاش يبقى اللي يعطاك السوق؟ 84، 4200 درهم. عطينا الرقم الهاتف ديالك الله يحفظك. 06 72 98 23 94. فين غيجيو عندك؟ السول. الله يسخر. ماشي 30 وهذه ولا 40. ها انتم، قال لكم اللي بغى 10، 20، 30 بحال ما هذه الغليظه، جيو عزلوا في الكوري عنده. الله يوفقك. تبارك الله، الا جاو الناس يعزلوا اللي بغاو ودير معاهم التجاره. هاد 42 هذا. 42. المركز مين بلاصة هادو؟ خنيفره، اكلموس. تحية للناس اكلموس، تحية للناس الاطلس، تحية للمغاربة فين ما كانوا. خلي هذاك يمشي. أرى وريني هذا. صافي صافي صافي، خلي هاتم. تبارك الله عليك. هذا شحال؟ 86، 4300. تبارك الله عليك. حسين، كي كيدير الناس تيفلت؟ تحية لك، ناس تيفلت زوينين، تحية لك كبيرة عزيز. الله يسخر خويا، تنشكرك، الله يبارك فيك ونشوفكم ساعة خير. خوتي، تبارك الله عليكم، تحية لكم كبيرة كبيره. الله يجيب، الله يسخر لكل واحد والله يسهل عليكم وسلامي حار للجاليه المغربية والمغاربة من طنجه العالية الى الكويره عزه. بارطاجيو هذا الفيديو اوسع نطاق باش تعمل الفائده. والدور ديالي انا راه تنسافر، تنضرب الطريق، تنجيب لكم اثمنه، والله يسخر كل واحد. تبارك الله عليك. بهذه الكلمة ديال مرحبا، تبارك الله عليكم، نشوفكم ساعة خير، الى فيديو قادم.